سلام سلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. فيديو اليوم هو اول فيديو في 2026. اليوم هو ال finale ديال المغرب ان شاء الله. اليوم لاعب المغرب في ال finale، ان شاء الله مربوحه، الكاس ديالنا مغربي ان شاء الله بامتياز. خليكم معايا، اليوم شاركت معكم لقطات من نهاري وغنتفرجوا مع بعضياتنا وان شاء الله مربوحه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. خليكم معايا وفرجه ممتعه. وبدينا نهارنا اليوم، الماتش ديال المنتخب المغربي، وبديت بالجميع ديال الدار، كنحاول نخلق الاجواء والدار كاملة ولات اجواء ديال ال finale ان شاء الله. في هذا الفيديو كنتمنى يعجبكم، غادي نشارك معكم كيفاش دازوا الاستعداد ديالي قبل الماتش من الصباح حتى البداية ديال الماتش. ان شاء الله كنتمنى الفيديو يعجبكم، خليكم معايا حتى الاخر حيت الاجواء كانت زوينة بزاف صراحه. غير كنسالي الجميع ديال الصالون صافي كندوز، كنت ناشره الحوايج، كنحاول ما نخليهمش يتجمعوا، غير كينشفوا كنطويهم في النشار وكنرجعهم بلاصتهم باش هكا من نتفادى ان الحوايج يتجمعوا في شي شبكة ويتحطوا في شي بيت وتبقى الدنيا مرونة. كنحاولوا نخلقوا الاجواء مع وليداتنا ونعيشوهم حتى هما هذيك الفرحة. صراحة فرحانين بزاف بزاف. ان شاء الله ال finale والكاس ديالنا، الكاس ان شاء الله مغربي، غادي نربحوا ان شاء الله بحول الله. وديما مغرب. حنايا فرحانين وكنحاولوا نخليو حتى الاجواء ديال الدار حتى هي تفرح معنا، الدار حتى هي تفرح معنا، وليداتنا حتى هما يحسوا بهذه الفرحة. مهم انا ساليت الجميع ديالي ديال الصالون وطويت الحوايج اللي كانوا منشورين وصافي دزت نجمع هاد table à langer ديال الدراري الصغار اللي كيكون فيها les couches و les produits وداكشي. كنحاول نقادها ونعمرها الا كان باقي، الا كان سالات شي حاجة كنحاول نعمرها باش ملي كنبغي نبدل لبنتي الصغيرة كنلقى كلشي حدا ايدي، يعني كلشي قريب ليا من les couches، lingettes ولا les produits ولا اي حاجة كنحتاجها ملي كنبغي نبدل ليها ولا كنغسل ليها. وصافي هنايا دزت الطابله ديال المكياج ديالي. عندي واحد الطابله ديال الميك اب صغيرة صراحة، وعندي بزاف ديال les produits، هذاك الشيء علاش مني كنجبد غير شي حاجة نخدم بها، الا ما رجعتهاش بلاصتها دغيا كتولي تبان مرونة، وهذاك المنظر ما كيعجبنيش بتاتا. هذاك الشيء علاش كنحاول نبقى غادية معاها à jour بحال هكا، فين ما ترو فين ما نخدم شي حاجة نعاود نقادها ونرجعها. كيف كتشوفوا في الفيديو كنقيها وان شاء الله غنحاول نبدلها في اقرب فرصة. بعد ما ساليت الجميع صافي دزت باش نصايب لينا واحد الحرشه، تشهيت شي حريشه نديرو بها ال goûter هذا النهار. وبطبيعة الحال كنحاول ندير شي حاجة اللي بالزربه اللي ما تشدش ليا الوقت باش نسالي شقايه ونسالي كاع داكشي اللي خصني نديرو قبل الوقيته ديال الماتش. وبطبيعة الحال ما كنتش بوحدي، كان معايا العوين، ديما ولدي كيبغي يدخل يعاونني. كنحاول زعما بعض المرات ملي كنكون زربانه ولا ما كتكونش راشقه ليا كنقول ليه لا لا، ولكن هما في الوليدات في هذا العمر كيبغيو يتعلموا، كيبغيو يديروا كاع داكشي اللي كيشوفونا حنايا كنديروه باش يتعلموا وكيبغيو يجربوا. صراحة انا مولفه كنعطيه يعاونني، مولفه كنعطيه. يجرب حتى هو باش يتعلم يعتمد على راسو. هنايا كيحاول يعاونني ويوريني شنو ندير، كندير معاه شوية الخاطر، ولكن بعض المرات ملي كنكون مزروبه كنتضعق، كنولي نغوت عليه وبغا نخرجو من الكوزينه. وبطبيعة الحال هو ما كيسمعش، كيبقى جالس حدايا، كيبقى يشوف، عزيز عليه يشوف، عزيز عليه الطياب. الحمد لله، الله يحفظ لنا وليداتنا ويحفظ جميع وليدات المسلمين. صافي درت انا الحرشه ديالي طيب وشعلت الماكينة باش نصايبوا لينا شي قهيوه، ومن بعد ندوزو ناكلوا ال goûter ديالنا. شربنا القهوة ديالنا، درنا ال goûter، كنا الحريشه ديالنا اللي شاركت معكم، شوقه فيها واحد شوية. المهم اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. دابا غنوض ندير العشاء، غادي ندير الحريره ان شاء الله، وقيلا فايته مشاركة في شي فيديو. غادي نديروها للعشاء. غنحاول ما نتعطلش، ندير نشقى بزاف، نجمع الكوزينة وندير العشاء دغيا، نرافق الحريره مع شي حاجة خفيفة، حيت اليوم ال finale غادي نزرب دغيا باش نجلسو نتفرجوا ان شاء الله. يلا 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 يلا. سالا الشوط الاول، دابا غادي ناخذ واحد ال pause، باقي 0-0. صراحة الماتش قاصح، الماتش قاصح، نتمنوا خير ان شاء الله، خير ديما مغرب. يلا ضربة جزاء، ضربة جزاء، بسم الله. يلا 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 يلا، ضربة حرة. يلا يلا يلا، شو هذاك ليزر، ليزر ديروا شحال يا هاد الحال. نار. اش من قوة، اش من قوة. منتخب لا يستعجل، منتخب صبور، منتخب ينتظر اللحظة المناسبة ليرتد على المرمى. هذه تتكرر سيناريو في مباراة اليوم. الكرة وصلت جهة اليسرى، مالك ديوب. وسال الماتش، للاسف ما ربحناش هاد المرة، الكره ماشي مغربية هاد المرة، الكاس ماشي مغربي، ما كتبش، بقى فينا الحال، ولكن خيره في غيرها ان شاء الله. المهم هنايا غيسالي الفيديو ديالي، غنقول لكم تهلاو في راسكم ونتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.